السلام عليكم. اليوم وصفتنا كتير مهمة. وصفتنا الناس يلي عم بيعانوا من السعال، الناس يلي عم بيعانوا من الانفلونزا، البلغم، ضيق التنفس. بداية أحبائي، عندي هون بصل كبيرة مثل ما شايفين، رح بلش بتقطيعها بهيدا الشكل. بدي فضيها للبصلة من جوا. البصل أحبائي مضاد طبيعي للبكتيريا وللفيروسات، بيخفف من الانفلونزا وبيقوي المناعة، وكمان بيخفف الاحتقان وسيلان الأنف. كمان البصل بيهدي السعال وبيخفض الالتهابات. وحتى نحن وعم نقطع البصل، هيدي الرائحة اللي بتطلع يلي بتضايقنا كتير مهمة، بتساعد على تخفيف انسداد الأنف. رح أعملها بهيدا الشكل مثل ما شايفين، لأقدر إني فضي البصل من جوا. كلها بدي فضيها بهيدي الطريقة. وصلت لهيدي المرحلة مثل ما شايفين أحبائي، حطيتن بطبق جانبي. عندي توم وقطعة زنجبيل صغيرة أنا قشرتها، وكمان بدي أفرمها مع التوم. توم مضاد كتير قوي، بخفف السعال وبخفف البلغم. إذا جمعنا التوم مع العسل بصير عنا مضاد كتير قوي للالتهابات، وبيدعم صحة المناعة. يعني اليوم جمعت كل شي أحبائي، وحطيت كمان الزنجبيل مع الثوم، ومثل ما شايفين فرمتن كلهم مع بعض. الزنجبيل بخفف الزكام ومضاد قوي للالتهابات، وبيدوب البلغم وبيساعد على تدفئة الجسم. والزنجبيل مع العسل فعال كتير للبرد. رح شيل توم كله مع الزنجبيل المفروم وحطن كلهم مع بعض بهيدي الطريقة. وكمان رح جيب العسل وحطن مباشرة فوق التوم والزنجبيل. عسل وزنجبيل وتوم جمعناهم كلهم مع بعض، يعني عملنا اليوم وصفة جبارة للإنفلونزا وللزكام وللسعال. رح ننزل العسل عليهم مباشرة مثل ما شايفين. العسل معروف قديه هو مهم لتقوية المناعة. تقريبا حطيت ملعقة من العسل، وبدي حط ربع ملعقة من السكر رح يدوب لي المادة الموجودة داخل البصل وتتحول معي لزيت. هون بدي حط كمان زيت زيتون، حطيت شوي صغير، وبدي غطيهم وبدي اتركهم لمدة 12 ساعة. هلأ هني هيك مثل ما شايفين، بعد 12 ساعة رح يتحول معي اللون لأبيض بسبب ملعقة السكر اللي حطيناها، يلي رح تذوب المواد الموجودة داخل البصل. وفيكن كمان أحباء تجيبوا بصلة تعملوها بنفس الطريقة وتحطوا بقلبها 3 ملاعق من السكر وتتركوها 12 ساعة، وشوفوا شو رح يصير عندكم. رح تسحب كل المواد الموجودة بقلب البصل وتتحول مثل الزيت. إذا عاملينها أو مجربينها خبرونا تحت بالكومنتات وفيدونا عن هيدي المعلومة. هون بلشنا نقص بالبصل، نقطعه كلياته، البصل اللي عملناه قبل شوي. اعذروني بسبب ايدي لانه فيهن دبغات وفيهن اكزيما كتير، فاكيد في ناس حتقول انه جمانة شو بهن ديكة، فيهن دبغات، فيهن حروق. هيدول اكزيما. دايما بفصل الشتاء وقت البرد الكتير اوقات بنستعمل المي السخنة، فللأسف بيصير عندي هيدي المشكلة بدي، بصير فيهم دبغات. فأكيد أنا عم عالجهم وخفوا كتير صراحة عن قبل، فقد ما في عم حاول أني عالج فيهم، فاعذروني. هون عندي البقدونس بيقوي المناعة يا جماعة، بنقي الجسم من السموم، وأكيد بخفف الالتهابات. هون عم نعمل سلطة بتقوي المناعة، حطيناها مع البصل مثل ما شايفين، بقدونس وبصل. رح اخد هلأ البقدونس والبصل، بدي ضيف عليهن
ربع ملعقة من السكر يلي رح تذوب المواد الموجودة بالبصل وتصير تعطينا مواد بيضة بعد 12 ساعة. عندي هون كمان العسل، ملعقة كبيرة من العسل. عملنا سلطة بتقوي المناعة. هيدي السلطة منقدر كل يوم ناخد منها ملعقتين صبح ومسا، كتير مهمة أحبائي هيدي السلطة. كمان عندي ليمون الحامض يلي هو أصلا معروف قد هو مهم وقديش هو مفيد للسعال وللزكام ومليان بالفيتامينات. فعصرناها تقريبا كلياتها مثل ما شايفين أحبائي. رح نخلطهم، بس قبل بدي نزل كل شي بقلبها، كل هالألياف الموجودة. بس رح شيل هيدي البذر. كمان عندي زيت زيتون. البقدونس كتير مهم أحبائي، ينصح بأكل التبولة كتير بفصل الشتاء، لأنه تبولة فيها كتير بقدونس، والبقدونس بيقوي المناعة. وأنا مأكدة كل حدا بياكل كتير تبولة قليل ما بيصير عنده سعال وزكام. فجربوها للطريقة أحبائي. بتمنى فيديو اليوم ينتشر، تبعتوه لكل أصحابكم، عملوا له شير لحتى يوصل لكل الناس. هون خلطتن كتير منيح، ومفروض اني اتركن 12 ساعة، حطن بالبراد لتاني يوم، وساعتها شوفوا انه رح تنزل منهم مادة بيضة بسبب ربع ملعقة السكر اللي حطيناها، يلي رح تسحب كل شي موجود بقلب البصل. شوفوا شو صار عندي، شفتوا هيدي المادة البيضة هيدي بسبب السكر وبسبب البصل. مثل ما قلت لكم كمان فيكم تجيبوا الفجلة وتحطوا تعملوها فراغ، تعملوا لها فراغ من الداخل مثل ما عملت بالبصلة، وتحطوا بقلبها السكر وتركوها 12 ساعة، بتصير زيت داخلها. وكل يوم ملعقة على الريق كتير مهمة. شوفوا كيف منقدر نستعملها كل يوم على الريق أحبائي. ملعقة بتخفف عنا السعال والإنفلونزا، كتير مهمة عن جد أكتر من رائع. بدي فرجيكم كمان عندي السلطة يلي منقدر كمان ناكل منها ملعقتين يوميا، يلي رح تعزز عنا المناعة إلنا ولأولادنا. عن جد وصفاتنا اليوم كتير مهمة. أنا كتير بحب الطب البديل، وأكيد نحن ما منقدر انه نستغني عن الأدوية. نحن هون عم نحاول نقدم علاجات بديلة، بس أكيد بوجود الحرارة والالتهابات القوية مفروض أنه نلجأ للطبيب ليعالجنا فورا. بس نحن هون حبينا نقدم وصفات طبيعية مليانة بالفيتامينات المهمة. هيدا كان فيديو اليوم أحبائي، إن شاء الله تكون الفكرة عجبتكم وحبيتوها. أنا هلأ بدي ودعكم إلى اللقاء.